والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم جيتكم ما جيتكم لا طبخ لا والو، جيتكم نيتوايي مع بعضنا لا ماشين افيسال البنات. اني حنوري لكم كيفاش تنظفوها، باسكو شحال الناس يقولك كيسمو يقولك زعما ما يخرجوليش المواعن وكل شيء. سي نورمال ما يخرجولكش بيان المواعن، باسكو راكم يخرجوا مضبين ولا هكا وكل شيء، باسكو لازم فيها تنظيف ثاني حتى لا ماشين فيسيل. كيما راكم شايفين البنات، انا خليتها مده هكا يعني باش نوريلكم، باش من بعد تشوفوا النتيجه، يعني وريت لكم على طبيعتها. هنا اني جيتكم باش نوريكم لي برودوي راح نستعمل، كيما وريت لكم هذا تاع لي شي لي وريت لكم خطره في اكسيون، وهذا البيكربونات. وهذا النورمال تقدروا تستعملوا الجافيل ولا تستعملوا ليكيد فيسيل اللي بغيتوا البنات. انا هذا استعملته لشيتو في لوكلير، وهذا هو لو سيل تاع لا ماشين لافي، وسحقيت ثاني الخل. وهذاك البنات البلو تاع اللي يلمع المواعن. شحال البنات راهم يشوفوه في اكسيون وكل شيء. كاين حوايج صوت المبتدئات ولا باغ اكزومبل كاينين ثاني الله غالب عليهم يشوفوهم في المغازان، الله غالب ما يعرفوه كيفاه يستعملوها حتى. فوالا البنات، انا جيتكم شوفوا يعني الكا تاع لا ماشين فيسيل راني خليتها باش نوريكم اكسبري البنات، يعني ما تبقاش وحده دير زياده. وزيد بزياده، يعني انا وريت لكم قلت لكم ماني وريت لكم حاجه كل شيء على طبيعته، ماشي راح نروح نغسلها النص ونجي نقول لكم هيا نغسلوا لا ماشين فيسيل. خليتها على طبيعتها، دوك تشوفوا لا كاتاستروفيك تاعها، لا كاسترو تاع تاع لا ماشين فيسيل كاتاستروفيك البنات. الوسخ اللي فيها اللي خرجت فيها ما نقولكمش، ديجا عينيكم راح تشوفوا. شوفوا يعني نحيت كاع هادو الحوايج كاع البنات يتنحاو. انا هذاك زوج هادو تاع العويده اللي يدوروا، واحد تاع الفوق والاخر تاع التحتاني، غير هبطوا باه نغسلوا ثاني درت فيه لو برودوي. هادو ثاني نحيتهم يتنحاو البنات، ما تخافوش. ولي تخاف باه تنحي الصوالح، باسكو كاين بزاف البنات يخافوا هادو تاع الالكتروميناج يمسوهم باش يغسلوا فيهم. هما نقول لكم البنات اي حاجه اللي توسخ هي تتغسل البنات، ما كاش حاجه اللي ما تتغسلش. نورمال تقدروا تنحيو اللي ما تشفاش، باغ اكزومبل جهه عندها لا غالب مسكينه نسيان باغ اكزومبل كيفاه تنحي، ومن بعد كي ترجع تولي حاصله تقول يا ربي وين هذا نحطو في بلاصتو وكل شيء. نورمال تقدروا تشدوا فوتو ولا تشدوا فيديو هكا باش تشفاو. نورمال ما فيهاش مشكل، ليسونسيال ديروا حاجه اللي حترتاحوا بها. انا بنات اني هادو البروسات اني خليت البروصادون هذه سبيسيال باش نحك فيها طول طون نخليها. يعني كي نبدلو حنا لي بروصادون تاعنا ما نطيشهاش، نخليها نسحقها في الميناج وكل شيء في لي كوان. وهذه ثاني شيتا ثاني مليحه بزاف، ثاني نخليها وحده في تاع هذو الكتروميناجي، والاخرى نخليها حتى لافيتا البنات مليحه، يعني تساعدني ثاني شيتا في اكسيون ميم با ان اورو البنات ومليحه. كيما راكم شفتوا رشيت كاع هذاك البرودوي. انا نورمالمون عجبني لو كانت ماذا بيا خطره اخي شاركت معكم هذاك البرودوي، يعني البروميي بري ماشي هذاك الغالي البنات، يعني ما يكلحوكمش الناس يقولوا لكم هذا البرودوي غالي وطوب وكل شيء. لا لا البنات، نقول لكم ونأكد لكم كاين صوالح تشريهم رخاص وكل، ومن بعد تلقاهم يديروا نفس النتيجه. دونك كوا سا نروح انا نضيع دراهمية اوتو، كاين دي برودوي اللي راح يديروا نفس النتيجه بالتنظيف. انا كان ماذا بيا لو كان درت هذاك سبراي. شوفوا هذه اللي نحيتها، شوفوا الخماج اللي فيها هنا كاع اللي تعقب هذاك الخماج تاع حاشاكم تاع عزكم الله تاع لا فيسيل وكل شيء. ثاني البنات يعني اي وحده كي تروح دير لا ماشين ما تحطش كل شيء مضبب هكا وكل شيء، تسي كيفاش تنحي الوسخ لو ماكسيموم في لي زاسيات ولا في الكوكوط اللي ترميهم ولا فوالا تسي لو ماكسيموم. انا بنات شوفوا ثاني حتى هذو اللي كوي يشدوا بزاف الوسخ، شوفوا شحال خرجت. و سي بور سا ني قلت لكم راح تساعدكم بزاف لا بروسادون، باسكو مع لي كوان غير هي اللي راح تدخل في هذا الكوان.
قلت لكم البنات انا كنت ماذا بيا لو كان وريت لكم هذاك خطره، وريت لكم السبراي هذاك اللي شيتو في ايكو، لا مارك ايكو تاع لا ماشين تاع لو كلير. هذاك ثاني هايل بصح مالوغوزمون ما كانش عندي في الدار، ومن بعد سي با غراف عديت بهذا ثاني كيف كيف. دوك تشوفوا النتيجه عطاتني كيف كيف. يعني سبراي هذاك برك نبغيه باسكو عنده ريحته جافيل، انا نموت على ريحه تاع الجافيل، نموت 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 عليها. صح ماشي مليحه تضر وكل شيء، ماشي ماشي مليح يتكسر عليها، بصح نورمال يرش فيها ديجا يتديزانفيكتا حوايج وميم طون تطلق ريحه زينه. فانا البنات وثانيه كيما راكم شايفين راني نحك فيها البنات، ماشي حاجه اللي راني نقتل في روحي ولا، باسكو دقيقه راح عفوا البنات، دقيقه راح يعني كيسموه تنحي لكم الوسخ. شوفوا ديجا غير هكا الحكا غير خفيفه، ما عييتش روحي بها باش نقول لكم يعني حكيت حاجه اللي راح ما حاج تقدر تنحي لكم ولا، دقيقه غير تخرجوا الوسخ كل شيء راح يعدي. فوالا بنات هنا شوفوا بعد ما خلاص حكيتها كلشي، نحيت كلشي هذوك لي غرياج من التحت ومن الفوق، كلشي نحيته يعني ما شاركتهاش معاكم، راني حطيتهم في اللافابو غسلتهم، فاني خليتهم دوكا ينشفوا كاع، يعني ما مسحتهمش غير خليتهم غير ينشفوا، ماشي وبلجي حتمسح باسكو راح نمشيها وراح ندير بها لي برودوي من بعد. غير حكيتهم نحيت لهم هذاك الخماج حاشاكم عزكم الله. هذا مكان هنا هزيت الكت انا البنات، شمختها وعصرتها، ومن بعد راني نعقب كاع كيما راكم شايفين، وين عقبت كاع البرودوي راني نعقب عليها ونمسح، غير نحي لهم هذاك البرودوي باهم هذاك البرودوي اللي درته في الاول باهم. بعد كي راح ندير هذوك لي برودوي الاخرين كي حندير بيكربونات والخل وكل شيء، باش كل واحد يتفاعل الطريقه ديالو، يعني بلاصتو كل واحد يعني يشد كيما نحي هذوك البرودوي راح ندير هذوك البيكربونات والخل، وراكم فهمتوني ان شاء الله. دوك تشوفوا البنات واحد يعني واحد النتيجه روعه روعه، ديجا راكم هكا راني نحيتها كاع هذوك الوسخ وكل شيء، بصح ماشي زعما سوفيزاب تقولوا راني حكيت الماشينه سي بون، باسكو هذه حاجه ساهله نديروها ماشي حاجه صعيبه ديالنا، تقدروا ديروها هكا وسي بون. راكم تشوفوا ما شاء الله عليها راهي تتبريه هكا راكم تشوفوا فيها، بصح لا هي كلشي من الداخل. اذا حكيتوها وخليتوها هكا سي نورمال حيقعدوا راكم غير حكيتو من الفوق ومن بعد كلشي من الداخل او قاعد كلشي. هذه لاباغي البنات كي ترجعوها راح تسمعوا هذه كي تقولوا كي تدخلوا باش تدخل ما ديرلكمش حاجه صعيبه، كي تدخل حدير لكم هذاك الصوت يدير طق هكا باش تعرفوا بلي كاي حاكمه راسها. وهذو لي دو فونطاي البنات قلت لكم واحده غير هذه اللي راهي الدور اللي وريت لكم الدور، هذه هي اللي تحتها، وهذه الزوجه هي تكون من الفوق. دوك من بعد ما رجعتهاش مازال ما رجعت والو، باسكو علاش قلت راح حبيت باش ندير لها باش ثاني تزيد ديزانفيكتا، راني خلاص بعد ما خلاص غسلتهم دونك من بعد خليتها لتحت، قلت حنديرها كاع نديزانفيكتيها ثاني بيكربونات ولي برودوي كلشي، بعد كي تكمل كلشي نولي نرجعها لبلاصتها. راني غير خليتها لتحتها. وهنا البنات جيت هزيت كاع هذاك البيكربونات رشيته كاع مع الماشينه، البيكربونات البنات ضروري مليح بزاف، وراني نرش ثاني الخل هكا ترشو غير حوالي كاس ولا هذا مكان يعني ماشي بزاف. اني نسي يعني كيفاه نوري لكم باسكو راهو يد تخدم ويد راهي حاكمه التليفون بالكاميرا يعني باش نصور لكم دوكا، يعني ماشي حاجه سهله. اني ديكا خلاص راني رجعت هذا الكرياج ثاني من تحت بعد ما غسلت وكل شيء خليته ينشف. وهنا الحاجه الاخرى قبل الاخرى حنديروا هذاك لو سيل البنات. انا هنا كنت هذه البواطه اللي شيتها في الليدر فيها 2 كيلو، ديجا استعملت خطرة يعني الكيلو حق كيلو استعملت نص بواطة، ودوكا ثانية راح نستعمل نص بواطة الاخرى. هذا هو السل راني وريت لكم على قرب، هذا السل البنات ضروري حديروه.
يعني ماشي كل يوم ولا اني دوكا هذه عندي واحد من شهور ملي درتو. هذه الطريقه تاع ليستاع للبنات اللي نهضر لكم، ماشي على تاع نقات على ماشين. نقات على ماشين مليح تنقيوه هكا وتخلي واحد دو سمان، هكا دو سمان 3 سمان ولا تنقيوها، ديروا النقا ديالكم باش يقعدوا المواعن تاعكم توجور شابين ما يخرجوش مضبين. باسكو كاينين يقولك تغسلهم لي مي يقعدوا مضبين. وهذا البرودوي ثاني اللي راهو يلمع المواعن البنات، بزاف البنات يشوفوه في لوكلير، عفوا في اكسون مي لاغال ما يعرفوش كيفاش يديروا. انا وريت لكم البنات تحلوه وتبقاو تكلوشوا في هذاك وين كاين العيبات هذوك لي بتي باطون هكا تكلوشوا، وهذا مكان البنات. هذا هو ديرو. انا البنات عاود حليتها كي عاود اي حاجه شوفوا انا معاكم ثاني، اني نسيتها ما درتهاش هذه. هذا مكان البنات رجعتها برك وزدت عاود غلقتها. دوكا نزيد نعاود نمشيها واحد ساعتين. انا لا غالب ما عنديش ساعه ونص ولا عندي غير ساعتين وطلع. دونك الماشينه تاعي هكذا اللي عامله، اللي عندها ساعه ونص تكتفي بساعه ونص نورمال، انا درتها بساعتين. فوالا البنات هذه هي النتيجه، راهي مازالها غير حليتها، راهي سخونيه بزاف. راهي الفوار راهي تطلع فيها، شوفوا ما شاء الله النتيجه. كنت راني شعلت لكم الضوء باش تشوفوا الاضاءه باش تشوفوا بيا. شوفوا ما شاء الله يعني كيفاش منقيه كل شيء، لوسخ كل شيء راح. ثاني اكدوا البنات في الريوف، البنات ما تنساوش. شوفوا كيفاش قاع كل شيء منقي، يعني رجعوا الفيديو الاولين تشوفوا. يعني المدي بتاع لا فيديو رجعت كل شيء لبلاصتو. شوفي كل شيء ما شاء الله عليها راهي تلمع. وهذه دوكا خلاص حنهزوها راهي تفرغت، حنحطوها في لابوبيل. شكرا ان شاء الله عجبتكم واش درت لكم معكم اليوم. نحبكم بزاف، ما تنسونيش بالبارطاج واللايك وزاني ديروا الكومنتير باش تزيدوا تشجعوني اكثر. السلام عليكم.